عسلامة بونجور. أنا اسمي فاتن سويد الحزاوي. عمري بيانتو إن شاء الله 36 سنة. أم لزوز صغار متزوجة. نخدم أستاذة تعليم ثانوي في الإعدادية النموذجية بمنوبة، أستاذ تربية موسيقية. حبيت نحكي نعمل تيموانياج على تجربتي مع الكوفيد 19. انا j'ai eu le Covid 19 fin août début septembre. خرجت النتيجة نتاعي اللي انا كوفيد بوزيتيف. دونك لو 29 اوت بداتني الاعراض، بداتني بسخانه، بداتني بوجيعه راس كبيره، وجعه مفاصل، قعدت معايا حتى كشي نهار الاحد نهار الاثنين. دونك نهار الثلاث عملت التيست. معناتها جاوني المندوبيه جا ويل الصحه بمنوبه مشكورين. عملوا لي تيست ادوميسيل وخرجت ريزولتا يوم غدوه لو 2 سبتمبر اللي انا كوفيد بوزيتيف. دونك بالنسبه للانتوراج نتاعي الكل اللي زيتي نيجاتيف. بورتون لو 29 اوت اون ايتي في دار خلاعه انا وامي وراجلي واولادي. دونك ويزيتي الحمد لله كلهم نيجاتيف الحمد لله يا ربي. ومن بعد انا قعدت معناتها في كونفينمون في داري، ما خرجتش بالكل. معناتها قاضيه تجيني للدار، امي وبابا يقضيوا لي، راجلي زاده كيف كيف. معناتها قاضيه تجيني حتى كشي لباب الدار. قعدت 15 جوغ، زدت جوغ اخرين، ومن بعد عملت تيست دون ان لابوراتوار بريفي وطلع الريزولتا نتاعي نيجاتيف. دونك عملت التيست لو 16 لو 17 طلع الريزولتا نتاعي فيرولوجي نيجاتيف. وان شاء الله انا بعث لكم الورقه نتاعي نتاع التيست. دونك هنايا معناتها في الكونفينمون يعني انا خذيت لي فيتامين نتاعي مشكورين. فما عباد من لونتوراج نتاعي معناتها نصحوني برشا نصائح. دي فيتامين زنك، فيتامين دي، استيدين، خذيت زاد de la vitamine C، خذيت des tisanes à base de gingembre كذا، دو كلو جيروفل زاد كيف عود قرنفل، نغلي ونشرب. دونك خذيت جوست دوليبران 1000 جوست لي 3 بروميير جور، خاطر لي 72 اور الاولانيين طلعت لي سخانه وصلت لي بيك معناتها 40 اي كيلك نهار الاحد في الليل. دونك تعبت شويه les 3 premiers jours. Côté respiration, je n'ai pas eu de problème. Juste نهار بركة j'ai eu une crise d'angoisse خاطر معناتها قعدت 15 jours وحدي في دار. donc معناتها vous imaginez la galère. الحمد لله يا ربي خرجت منها سلامات. رجعت لخدمتي، رجعت لتلامذتي لقسمي. معناتها صحيح فما حاجات اللي معناتها حاجات معناتها تأثر فيا بالحق، حاجات خايبة، ولكني أنا معناتها دو ناتور جو سوي با رانكونيير أولا، وثانيا عاملة معناتها دي فورماسيون في التنمية الذاتية والبشرية وأساليب النجاح. دونك خدمت خدمة على روحي. قلت معناتها أني أنا لازمني نخدم فك الكانز جوغ هذوكم على روحي، وأنه العباد معذورين على خاطر زادة ما عندناش لانفورماسيون. معناتها ديما ما فماش اون مال انفورمي ا بروبو دو سيت مالادي. انا ندعي الناس الكل معناتها انه يسانفورم بلوس على المالادي هذيا. لو كوفيد ماهيش غريب عاديه، ماهيش مرضى سهله، فيها دي امباكت اوسي بيان معناتها فيزيك بسيكولوجيك. فيها معناتها اني انا بعد معناتها جايو دي امباكت زاد بسيكولوجيك دو بوين دو فيو. فما عباد معناتها رفضتني، فما عباد من الاول جات ضدي، فما عباد معناتها بالحق مش برشا. العباد اللي وقفوا معايا اكثر برشا، وانا نشكرهم فردا فردا فردا، واولهم عائلتي بالطبيعه القريبه، ونشكرهم راجلي امي بابا حماتي حمويا، حتى بالكلمه الطيبه، حتى بالوقفه، حتى بكذا. معناتها بالحق نشكرهم على الاخر ووقفتهم معايا. وبالحق معناتها ذاك لو سوتيان مورال راهو شطر الغيريزون. وان شاء الله نكون معاكم في ليميسيون تاع نهار الاحد. شكرا للي كلموني وبون كوراج و ا تري بيانتو ان شاء الله.